بقيتي حاضيني لا انت لا انا، خبز الدار ياكلو براني. فوق ما تشوف Special One قول تسليمه رجال البلاد. هادشي ماشي ديال يوتيوب وماشي ديال Google AdSense، هادشي فات ال potentiel وشبعان perfections. في الحياة كاين بزاف ديال توتنهامات. اول مرة نشوف équipe لعبه match décisif وعنده كاع المقومات باش يجيب ال qualification لل Champions. الوقت اللي شدك الرادار ديال السيتي، كل واحد دبر راسو، كنتي اول واحد غيبيع الماتش. بزاف ديال الناس عاقوا بالفيلم، جوزي مورينيو، انطونيو كونتي، هاري كين، واليوم بوستيكوغلو. حسابات الخاوية طيحات العاصمة في ليلة وحدة. ما يخلعناش هاد الهيت، كاريزما ديال سكوفيلد و attitude ديال Inglourious Basterds. داكشي اللي دوزتو في ماتش السيتي سميتو تاع الطايت وبالعلالي، بلا ما يجي شي عطاي يبكي ويشكي، حيت الامر تعطى. تحلات عليكم ابواب جهنم. سلام الله عليكم، نقدم راسي تشيلسي. المباراة دي كبيرة، فرصة ان نقول انا موجود. واخا ال niveau طاح اخي محمد، ولكن عمر الرجولة طيح. في عين الكيلو غتخلص العام الجاي و espèces، هذا وعد مني. اللي متبع الاحداث غيعرف باللي هاد ال formation غتحرك ال Premier League العام الجاي. هاد خونا راه نفس ال profil ديال بيلي، حاكم الكروه ولازم. خونا راه طالع في statistiques وعيش بكتافو، رزقو متكي عليه بالفاس من ال centre حتى لل filet. نهار يخطاك ال profil mature ما غتبقاش تعلقها في 90، غيركبوك في 90 من الاتحاد حتى للمقاطعة، العار نتفكو منك. nettoyage de disque و défragmentation خدامه في ال coulisses، شابكه كلاشات في الخاوي والفرقة تالفه من الحفلة ديال ال départ ديال الالين، كلشي باقي في كوما، حتى واحد ما باغي يفيق من ال American Dream. البارسا في ال niveau الحالي هي البارسا ديال ديما، الفترة ديال ميسي كانت promotion، دابا سالات. Wake up wake up wake up wake up. بلاد البيتزا والاناقه حدا الواد في فينيزيا، توحشنا ايام ال king ديال اوروبا في ال gold times. ديربي الغدا في السانسيرو غيبقى في ال nostalgie ديال ال game الى الابد. لجنة انضباط سقفات ال potentiel ديال اليوفي، داكشي ولا عادة بحال شي هجمة كتسالي ببيت وكيتلغى في الفار. الموت البطيء اصديقي. 17 ماي التاريخ المشؤوم، سولو أليغري عتق ال saison اهلهم لل Champions في الوقت اللي لجنة الانضباط سحبات منهم 13 نقطة، في الاخر داروا ليه اكبر شمس العشية بات مصبح. اكبر خيانة كتجي من القريب، حكم الاعدام تصدر في حق الجرينتا ايطاليا bella ciao. كيفاش غندير بلا هذا؟ مبابي في ال prime ديالو غيخوي ال banlieue، خونا ولا في البوديوم، ليك ان ولات بحال المسكنات. هاد الفراغ خصو يتسد. PSG غتدخل صحيحه في الميركاتو، العقلية بدات كتبدل وال maturité بدات كتطلع. هاد ال Champions خصها تجي لباريس بشحال ما تقامت. باريس سان جيرمان. كاين stable وكاين صابلي، هذا راه صابلي بنين و stable. Préparation finale غتكون psychique اكثر من ال physique. مدريد عمرها طاحت في شي finale. اتليتي والليفر داقوا من نفس الكاس، وانت بدات عندي معاك حساب قديم. برد على راسك وما تثيقش بزاف، سخونيه الراس كترجع بالندامه، ديك العياقه وتخرج العينين غتسالي هنا. ال finale غيلقى بلجيكا كلها واقفة في الشبكة. ال parcours ديال هذا بوحدو في الميزان تقل من بوروسيا بالالتراس ديالها. فيني غيكون عنده اكبر potentiel في ال terrain، ما بقى والو يكمل statut ديال ال Ballon d'Or. Step وحده وغتلقى راسك حدا الدون وربعاتو في المتحف ديال الميرينغ. اسطورة ما غتعاود جوج المرات. اليورو غتكون فيه الفراجه اكثر من ال World Cup. البرتغال، England، فرنسا، هادو مرشحين باش يديو اللقب. طون عنده فرصة ذهبية باش يزيد يهرب في ال record هذا. مع الوقت غيولي مادة كتقرا في les écoles، راه ما يمكنش. الا وصلتي حتى لهنا عرف راسك hypnotisé. Wake up, wake up, wake up, wake up.